هانتي دابا ها هي القنيويره دي هادي كله علاش قد كاين 2 كيلو، كاين 3 كيلو، كاين 4 كيلو. هادي ماما راه كتملح لينا حنا كاملين يعني. بسم الله. بحال باش يحيد منه الماء. هذه هي الطريقه، شوية باش ما تقووش بزاف، ديروها كبيرة باش ما يبقاش فيه الماء. يعني بحال كتسقطريه من هذاك الماء. بحال هكا، بحال تسقطريه. بسم الله. يعني بهذه الطريقة حتى كتعمري القنيبير. هي اللي رفدت لك 3 كيلو ولا 4 كيلو، ولا اللي كاين اللي ملعه كيلو. حساب. لا حساب. راه هو غير في بلاستيك وكيملاح ماما، راه كنتملحو بلاستيك. غير هي الطين كان احسن، الطين مزيان، الطين حسن. الطين احسن، من الاحسن الطين. وماما السمن بشحال كتبيعيه؟ 3000 ريال. 3000. كناخذ الزبدة 100 درهم. والملح بحال اللي قبل راه كانت غير ب 2400 باش كتبيع، ولكن دابا الزبدة دارت 100 درهم. oui. حيت هي كتشريها ماشي كنشري. ماشي عندها البقرة اللي كتحلبها وتنخوض وداك الشيء. ما قادينش ملي مرة نديرو، ولا ما قاديش مرة بقرة، ما خاصك مني قابل لك، خاصك مني. ايوا غتبقى بهاد الطريقة. ها نتوما ها هو دابا بدات كتحطوا الطريقة تتسالي، وحنا غنوريكم الطريقة باش غديروا. صافي يلا.